هلاو، شلونكم؟ رجعت وياكم اليوم بفيديو جديد. حسوي وياكم أطيب نوع حلو ممكن تجربوه كضيافة أو تسووا لأولادكم، كلش سهل وطعمه يجنن. يلا نشوف الطريقة. نبدي بالمكونات، بسم الله. نضيف كوب من الحليب، بيضتين، ربع كوب من الزيت، ملعقة من الفانيليا. نخلط المكونات. كوب ونص من الطحين، ملعقة من البيكنج باودر، رشة من الملح، وبهذا الشكل يصير الخليط. بعدها حفرغ الخليط هنا بهذا القالب مال العوامة. حضر الطاوة، أضيف رشة من الزيت، طبعا زيت اعتيادي. أول ما تبدي تحمي الطاوة نضيف الخليط. وبهذا الشكل كملت عندي الكمية. نتركها على جنب. نحضر النوتيلا، ححشيها نوتيلا. خلي بالوسط نوتيلا أو أي حشو أنتو تحبون. نغلقها بهذا الشكل. هذه كمية كليتها بعد ما حشيتها. هحضر شوكولاتة أذوبها بحمام مائي أو مايكرويف. بعد ما ذوبنا الشوكولاتة بدي أغمس وحدة وحدة. بعدها حندخلها للبراد لما تتماسك. بعد ما تماسك عندي تقريبا بالبراد 20 دقيقة، حنسوي على الوجه خطوط رفيعة من نفس الشوكولاتة، أو تقدرون تسوون شوكولاتة لون أغمق، هم ينطي الشكل كلش حلو. جربوها، صراحة طعمها يجنن يجنن، كتقدموها كضيافة فد شي كلش حلو وما راح تاخذ من عندكم وقت أبد. أتمنى إذا حبيتوا هذا الفيديو لا تنسون بالضغط على زر اللايك والمتابعة والتعليق الحلو، وأقولكم سلامكم العافية، مع السلامة، انتظروني في فيديو جديد.